بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله إخواني المشاهدين ديال الصفحة ديال مكاينش غير كورونا. شكرا للتتبع الكبير اللي شفنا في هذه الصفحة. العدد الأسئلة كثيرة المطروحة في جميع الاختصاصات، ومن هذا المنبر نبغي نشكر الناس اللي تيسهروا على هذه الصفحة، لا من تقنيين ولا من أطباء ولا أطر طبية ولا أطر شبه طبية ولا واحد العدد كبير ديال طلبة كلية الطب بالدار البيضاء. هاد لايف تنديروه مرة في النهار. اشنو الهدف منه؟ الهدف منه في هذا الوقت ديال الحجر الصحي واحد العدد كبير من الناس تيبغيو استشارة طبية، ولكن منين الخروج من الدار تقلال. تنحاولوا هذا العدد الاطباء اللي تيتواصلوا معكم الى يقدروا يعطيوكم اجوبه على التساؤلات ديالكم الصحيه اللي تمكنكم باش اللي عنده شي حاجه شي مساله في الصحه ديالو يداويها بلا ما يعرض راسو يمشي للمستعجلات ولا عند الطبيب ديالو. هادشي ما تيمنعش بان اي حاجه مستعجله خص الانسان يمشي على لي زورجونس ولا يمشي عند الطبيب ديالو ولا يعيط للطبيب ديالو الاستشاره الطبيه ويمشي يشوف الطبيب ديالو. ولكن اذا كان شي حاجه ماشي مهمه وتقدر تنتظر، اما عن طريق الهاتف عيط للطبيب اللي مولف تمشي عنده وغيعطيه الجواب ديالو، اما في التواصل في الاجتماعي اللي كاين دابا يمكن تلقاو الاجوبه على التساؤلات ديالكم. تنقدم راسي، انا دكتور شفيق الكتاني، استاذ في كليه الطب والصيدله بالدار البيضاء. الاختصاص ديالي هو الانعاش والتخدير وطب المستعجلات، ولكن في اطار هذه المبادره ارتئينا احنا الناس اللي يمكن في الانعاش والتخدير والمستعجلات باش نديروا واحد اللايف على لا ميديسين جينيرال. غنبدا بالسؤالات اللي كانوا كثار وحاولنا نجمعوهم، ماشي غير انا، خصوصا طلبه كليه الطب. هاد التساؤلات هي ديال الطب العام وتتركز على بزاف المسائل اللي تعيشوا كاملين. فيهم واحد التساؤلات اللي يمكن غير بهذه الاستشاره غادي تقدوا. كاين شي تساؤلات اللي خص لابد استشاره طبيه، واخا ماشي مستعجله، ما كاينش شي حاجه مستعجله في التساؤلات. بسم الله غنبداو بالسؤالات، حاولنا نكلاسيوهم. غنبدا بالسؤال الاول. خديجه 28 سنه. السؤال هو: واش ممكن التوتر لو ستريس يسبب الصداع على مستوى الثدي واحد، مع العلم بان الثدي ما فيه حتى لا جرحى ولا حموره ولا التهاب. هو لو ستريس يقدر يعطي بزاف الاعراض. يقدر الانسان يكون عنده الحرق في راسو، الحرق في عنقو، الحرق في كرشو بحال كولوباتي فونكسيونيل. ولكن ستريس ما تيعطيش شي حريق غير في الثدي واحد. تنظن انا من الحرق كاين غير في ستريس حاجه، ولكن الا كانت الالم في الثدي واحد ولا كان مع هذا الالم شي نفاخ ولا شي حموره ولا تتحس فاش تقيس الثدي ديالك تتحس بشي حاجه لداخل، من الافضل تشوف اما الطبيب المعالج ديالك والطبيب جينيراليست اللي قريب لك في الحومه، ولا من بعد لو جينيكولوج اللي مولف تيتبعك باش ديك الساعه يقدر يدير ان اكزامان كلينيك وسورتو ان ايكوغرافي باش يشوف هذا الحريق. 28 سنه، الحريق في الثدي واحد، من الافضل ان اكزامان كلينيك عند الميدسان جينيراليست ولا عند الميدسان سبيسياليست، ولكن ماشي شي حاجه مستعجله ديال غدا وبعد غدا. بنادم ياخذ ان رونديفو ويمشي يشوف الطبيب ديالو. ويقدر يكون ستريس افيكتيفمون، تكون عندنا شي حاجه صغيره مع ستريس سورتو اللي واقع دابا. اي حاجه صغيره تنضخموها تترجع كبيره، تترجع. الا كان عندنا شويه الحرق في حلقنا تيجيب لنا الله بان عندنا الحرق بزاف، الا كان شويه السعال تيجيب لنا الله بان السعال كثير. غندوز السؤال الثاني ديال عادل. عادل ما عطاناش السن ديالو، عنده سيلان في الاذن، عنده القيح تيدوز من الاذن ديالو. خد واحد الدواء ان انتيبيوتيك، ما غنقولش السميه ديالو هنايا، وتيقول بان هذا الدواء ما توافقش معاه، اعراض لم تتوافق معي، حمى والم في المفاصل العنق. هل اتم الدواء؟ هاد القيح، هاد الماء اللي تيدوز من الاذن، الا كان قيح راه صافي كاين اون انفيكسيون، سي اون اوتيت افيكتيفمون تداوى بان انتيبيوتيك.
هاد السخانه وهاد الحرق المفاصل سورتو السخانه تقدر تكون عندها علاقه بلوتيت، هي ماشي الدواء اللي دار السخانه. الا كاين غير هاد السخانه وتتحس شويه الحرق المفاصل، ما كاينش اون رياكسيون اليرجيك، ما كاينش شي حموره، ما كاينش اون رياكسيون كوتاني في الجلد، ما كاينش تحس براسك شويه فيك شويه النهجه، صافي ما كايناش اون اليرجي لهاد الانتيبيوتيك. تنظن خصك تاخذ واحد 4 ايام ولا 5 ايام د الانتيبيوتيك، عاد تشوف واش السخانه نقصات وهاد اللقيح نقص ولا لا، عاد تقول بان واش الدواء وافقك ولا لا. ماشي بجوج جرعات ديال الانتيبيوتيك نهار واحد يمكن هاد لوتيت تبرى وتيبقى الحال الا ما كانتش السخانه كثيره. ماشي شي حاجه مستعجله. تنظن انا بان خصك تكمل الدواء ديالك اللي عطيتيني هنايا، كمل المده 6 ايام و7 ايام. الا فات 6 ايام 7 ايام بقى ديك الساعه السخانه، خصك تعيط للطبيب اللي عطاك هاد الدواء، وغيخصك ديك الساعه فحوصات عندنا اكزامان سبيسياليست انا وغير. غندوز للسؤال الثالث مع السي محمد. السلام عليكم ورحمه الله. سؤالي هو ان عندي حساسيه حبوب اللقاح الزيتون بالنسبة للأدوية، هل أخذ الأدوية التي أخذها للسنة الماضية، مع العلم أن الطبيب المختص الذي تابعت معه ليس في مدينتي؟ وشكرا. سي une réaction، سي هذه لا بيريود ديال لي بولين، بوكو دو رياكسيون اباريس، بزاف ديال الحساسيات تيبانوا. الا مولف تاخذ شي دواء والطبيب ديالك فايت تيعطيه لك، ما فيها باس تاخذو. الا كان عندك هما الاعراض اللي مولفين تيجيوك في هذا الوقت هذا، الا عندك اون اليرجي كل عام تجي في لا ميم بيريود، من الافضل تاخذ الدواء اللي مولف تاخذ. الطبيب ديالك ما كاينش في المدينه ديالك ولا بعيد عليك، اما الا عندك الهاتف ديالو يمكن تتصل به، اللي كنت الطبيب هو اللي مولف تيتبعك، ولا ما كانش عندك الهاتف ديالو يمكن لك الدواء اللي مولف تاخذ ديما. ماشي شي حاجه مستعجله. حساسيه تتبان كل عام. الا ما كانش عندها، ما تعطيكش لا غينيت، ما تعطيكش الكحبه، ما تعطيكش شويه زيار في التنفس، ما كاينش تاخذ الدواء. ولكن الا كان بانوا الاعراض ديالها اللي مولف تيجيو كل عام، ما فيها باس تاخذ الدواء اللي مولف تاخذ كل عام واللي تعطيك الطبيب ديالك. عندي بزاف السؤالات اللي تيطلعوا دابا في اون ديريكت، غنحاول ناخذ منهم شي حاجه باش نجاوب عليها. عندي واحد السؤال من عند حياة. السلام. واحد السؤال بخصوص حساسية، هذه الحساسية بسبب الزيتون حاليا في شهر 5 و4، غير الغبرة ولا رائحة الورد كنبدا نعطس. الحق ديالي تياكلني. واش هاد الأعراض عادية ولا ممكن تطور الحساسية اللي عندي إلى الربو لا قدر الله؟ واحد المشكلة أنني لا أستطيع مشي المسافات طويلة. هو الربو يقدر يكون اليرجيك، تقدر يكون اليرجيك وتكون اون مانيفيستاسيون ديال هاد الحساسيه. وكاين اللي عنده الحساسيه تجي غير بالنيف ديالو تيبدا يدوز لا غينيت، كاين اللي تجي لا كونجونكتيفيت عينو تترجع حمراء، وكاين اللي الحلق ديالو افكتيمون تيدير دي لارانجيت، الحلق ديالو تيتبدل، يقدر يكحب شويه. الا كانت الحساسيه ديالك بحال ديما وهذه 4 سنين ولا 5 سنين تجيك بطريقه واحده، ما يمكنش، ما تنظنش تعطيك توصل للربو. لازم يقدر يكون باغفوا ما تيكونش باين بزاف. اون جينيرال الا كان بدا لازم عند بنادم صغير كاين واحد لاش يبدا ينقص فيه، خصك تاخذي الدواء ديالك عادي ديال الحساسيه الا كانت فيك اون كريز داليرجي. ولكن سورتو تحاولي تنقصي من ما تكونيش في الحاله اللي هاد لي زاليرجين تكوني اون كونتاكت معاهم، بحال الغبره، بحال في الدار الا نقصتي الغبره، بحال لي طابي في الدار، بحال الموكيط في الدار. اي حاجه اللي تقدر دير لك الحساسيه تنقصها في لو ميليو ديالك، سواء في الدار ولا في العمل. والحساسيه افكتيفمون هاد الشهور تكثر فيهم بنادم ياخذ الدواء اللي مولف تياخذ. لازم اما عندك لازم ولا ما عندكش. تنظن انا من بعد هاد الجائحه اللي دارت بينا الانسان من الافضل يمشي عند الطبيب، عند ان بنومولوج اللي يقدر يدير واحد لي زيكسبلوراسيون سبيسيفيك ويعرف واش عندك لازم ولا لا. حيت باغفوا تيكون لازم ليجي ما تنحسوش به، ماشي لابد لازم يعطينا تصفار ويعطينا دوك الحالات اللي بنادم تيكون مخنوق. باغفوا تيكون لازم ليجي. مزيان بنادم يمشي عند لو بنومولوج اللي يدير واحد تنقول نسميوها حنا لا سبيرومتري، تيشوف الحاله ديال واش كاين ربو ولا لا، وتعطي الدواء او لون تيرم. الهدف من الدواء هو باش تنقص لي كريز، ولي كريز ما يبقاوش كاريمون. دابا الدواء ديالو تينقص، ما تيبقاش لا كريز تجي بزاف.
بالنسبه لو ريست ديال الالرجي الا ما كانش كثير الدواء بلاش، الا كان داكشي تاثر في الحياه الانسان ياخذ اللي مولف تياخذوا هما دي زونتي هيستامينيك اون جينيرال، مره تنعطيو دي كورتيكويد بالنسبه للحساسيه. السؤال ديال اميمه بحال واحد السؤال جاني هنايا في اون ديريكت، سي بريسك لا ميم بروبليماتيك. تساؤل واحد 23 سنه وعاني من انتفاخ البطن منذ الصغر، وزني 48 كيلو، اريد ان اعرف ما مسببات هذا الانتفاخ رغم انني لا اتناول المشروبات الغازيه. والانتفاخ في البطن والبوا ديالك ماشي كبير 48 كيلو، صافي دير سي با اون اوبيزيتي، ماشي الغلوظيه هذه. الانتفاخ بالبطن المساله الكبيره اللي تديروا سكون ابيل لا كولوباتي فونكسيونيل، هو لو كولون تيكون ما تيتجاوبش بطريقه عاديه لا مع بعض الاغذيه، بعض الماكله اللي ما تتجاوبش معها، وكاين واحد المؤثرات نفسيه بحال لو ستريس حتى هو تيقدر ياثر سكون ابيل لا كولوباتي فونكسيونيل، بنادم تيقدر الانتفاخ ديال البطن كرشو تتنفخ، الحريق في كرشو، ولكن ما كاينش اون غيزون اورغانيك، ما كاينش شي حاجه اللي عضويه اللي تتعطي هذا الشيء. هو لو فونكسيونمون ديال الكولون ما تيكونش مزيان. هو المشروبات الغازيه تتعطي هذا الانتفاخ ديال البطن، ولكن ما كاينش غير هذا الشيء. كاين لو ريجيم اليمونتير الا كانوا كاين بعض المأكولات ولا بحال لي فيكولون ولا اللي يقدروا يعطيو الانتفاخ في البطن. داكشي علاش خص يكون ان ريجيم اللي فيه الالياف لي فيبر، خص يكون ان ريجيم كي ريغولي، ما تاكلوش الماكله مقطعه، يكون الوجبات مقادين، المشروبات الغازيه تنقص. وكاين ان فولي بسيكولوجيك بالنسبه لهاد الكولوباتي فونكسيونيل، الانتفاخ والوجع في الكرش، كاين واحد لو فولي بسيكولوجيك حتى شويه ديال لو ستريس تيقدر ياثر في هذا الشيء. دونك انا تنقول لك ما تشربيش بزاف المشروبات الغازيه، كملي بحال هكذا، ولكن عاودي شوفي الريجيم ديالك اشنو تاكلي، اللي غتلقاي بان واحد الوجبات يمكن تاخذ كسكسو ولا غادي تاخذ دي جو بحال جو دورانج، من بعد كرشك غادي تنفخ، غتعرفي في الماكله ديالك اشنو اللي تنفخ لك كرشك كثر من القياس وتجنبيه ولا تاخذيه بقله. Souel من عند Amina. Bonjour cher professeur, j'espère que vous allez bien. S'il vous plaît, est-ce qu'on ne doit pas prendre d'anti-inflammatoires non stéroïdiens ANS carrément durant cette période pour les dysménorrhées? Effectivement, هذا سؤال اللي تيطرح بزاف. الحريق، الناس اللي عندهم الحريق مولفين تياخذوا لي زونتي انفلاماتوار. هنا الحريق ديال لي ريغل ديال العاده الشهريه، ولكن بزاف الناس مولفين تياخذوا لي زونتي انفلاماتوار. كاين اللي تياخذوا حتى يضروا ظهرو، كاين اللي تيضروا ركابيه، كاين اللي تيضروا راسو، تيوافقوا هاد لي زونتي انفلاماتوار. اللي تبين في هاد المرض كورونا 19 هو كاين واحد الحالات اللي صعيبه، والحالات اللي دخلت الانعاش منهم طرف كبير. تلاحظ لي زيتود بينوا بان الناس كانوا خدوا دي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان، كانوا خديهم لسبب ولا اخر. كاين بزاف الناس اللي تاخذوا كاع لي زونتي انفلاماتوار فاش تكون عندهم اون انفيكسيون او ار ال، اما اون رينيت ولا اون فارانجيت، كاين اللي تاخذ دي زونتي انفلاماتوار، وكاين اللي تاخذ دي زونتي انفلاماتوار على حاجه اخرى. لي زيتود اللي داروا حتى لهذا النهار لا في لاشين ولا في لوروب بينوا بان عدد كبير من المصابين بالحالات الصعيبه الحرجه، تنقولوا لي زيتا كريتيك، كانوا خدوا لي زونتي انفلاماتوار. داكشي علاش ننصحك امينه والاخوان ولا المستمعين اللي مولفين تياخذوا لي زونتي انفلاماتوار، سورتو الناس الكبار. كاين الناس الكبار اللي مولفين ديك الفنيده تترتحوا في الركابي ديالو، غيعاود ياخذها. خصنا نردوا البال، هذا الوقت نردوا البال. كل ما نقصنا منهم فاش ما تكونش الحاجه ليهم، ما يكونش الطبيب هو اللي يكسبهم وما الحاجه مليحه، نحيدوهم. كان شي حريق نقدروا الا كان خفيف بلاش الدواء وبنادم ينقص من داكشي اللي غيدير ليه الحريق، سينو غياخذ دو باراسيتامول بلا دوز اونتالجيك، داكشي اللي خص سون بلوس. دونك من هذا المنبر تنقول بان اي واحد مولف تياخذ دي زونتي انفلاماتوار على شي حريق، نوطامون بالنسبه للحريق ديال العاده الشهريه لي غاكل، بلاش بلا ما ياخذهم، ياخذ لو باراسيتامول. ونردوا البال للناس الكبار اللي معانا، والدينا والناس الكبار،
تلقاهم تياخذوا لوطوميديكاسيون. تقول المراه كبيره مولفه تاخذ شي فينيده تتقاد لها الحريق ديال الدار تعاود تاخذها. نردوا البال بان الفيني ما يكونش فيه دي زونتي انفلاماتوار. في هذا الوقت هذا يفو لي زيفيتي توتالمون. سؤال اخر، فاطمه 48 سنه تعاني من ضغط الدم مرتفع 14/9 في أغلب الأحيان حاليا تحت الرجيم ويبقى الضغط ثابتا. هل هي بحاجة إلى هذا فاطمة تسقسي على الوالدة ديالها، هل هي بحاجة إلى دواء علاجي أم فقط تستمر على نصف وجبة بدون ملح إيبوسودي الحمية مع مراقبة الضغط؟ وشكرا. أولا الوالدة ديالك مازال صغيرة 48 سنة، الضغط ماشي كبير بزاف، 14/9 ماشي كبير بزاف. حنا تنظن بان الطبيب هو اللي عطاها الحميه اللي قبل ما يبدا الدويات، لان ان سول شيفر ديال لا طونسيون ارتيريال ما تنداويوش عليه. 14/9 كاينه ليبرتونسيون، ولكن الاطباء تيشوفوا واش بالحميه والمراقبه ويشوفوا لي فاكتور اللي يقدروا يطلعوا الضغط، لان الضغط حتى الستريس يطلع الضغط، حتى الا كتشقى بزاف يطلع الضغط. داكشي علاش انا الطبيب راه عطاها الحميه لو ريجيم يبوسودي تكمل عليه. الا كانت غير 14/9 وقل من 14/9 تكمل عليه، وتنظن الا دارت الحميه وارتاحت شويه يقدر لي شيف ينقصوا شويه وما تحتاجش الدواء. ما كاينش شي حاجه مستعجله باش تمشي عند الطبيب الكارديولوج ولا تمشي عند لو جينيراليست ولا تمشي للمستعجلات. تكمل الدواء ديالها، عندها ريجيم يبوسودي نص الماكله بلا ملحه، تكمل على هاد الحال، ومن بعد تبقى تكونترولي. ما حدا اقل من هاد لي شيفر 14/9 ماشي مشكل. مع ولا كانوا لي شيفر تيطلعوا ل 17 تيطلعوا ل 10 17 10 ولا شي وتيحرقها راسها ولا شي ولا الشوف ديالها تا هو تيضرها. ديك الساعه تنقول بان الطونسيون راه كبيره، خصها تشوف الطبيب في قريب الاجل. ولكن بهاد لي شيفر بالريجيم ديالها تكمل، ما محتاجاش تشوف الطبيب حتى من بعد وتكونترولي ومن بعد ترجع للطبيب اللي دار لها هاد الحميه ديالها. Une question عند أمينة. Bonjour cher professeur, s'il vous plaît, est-ce qu'on doit prendre les anti-inflammatoires durant cette période؟ Donc تعاود la même question بزاف د النوبات. غنعاود نقول لكم في هاد لا بيريود اللي كاين هاد الانفيكسيون اللي هي غير اون غريب، ولكن تقدر تكون بعد نوبات صعيبه، حالات حرجه اللي تحتاج الانعاش. توضح بان الناس اللي خدوا لي زونتي انفلاماتوار سواء في الاول المرض ولا قبل من المرض تتكون الحاله عندهم صعيبه. تنقول لكم بان ماخش كل ما تفادينا لي زونتي انفلاماتوار كل ما مزيان. غندوز لواحد لا كيستيون شويه طويله. نعيمه. Bonjour docteur, je tiens à vous remercier pour votre intervention. Je vous remercie pour votre intérêt et pour participer avec nous dans l'intérêt de notre population qui est confinée à la maison. Et Dieu merci, les citoyens marocains ont adhéré à cette procédure qui va permettre, Inch'Allah, de réduire l'impact de cette infection dans notre pays. 30 ans, j'ai un cas qui paraît normal, mais j'ai peur qu'après deviendra un problème. Chaque matin, après avoir pris le petit déjeuner, j'ai une diarrhée sur le champ. Et ceci toujours et chaque matin. Et ça me gêne parfois quand je suis dehors. C'est quoi, à votre avis, le problème et comment y remédier? Alors, il a qu'un تغير les selles une fois par jour, c'est-à-dire que مرة في النهار بعد الفطور تتكون هذيك هي الوقت فاش خصك تمشي لي تواليت. ما تنظنش هو مشكل، لان ريجيم ان ترانزيت نورمال. كاين الانسان اللي تيدير لي سيل ديالو مره في اليومين، وكاين اللي تيدير مره في النهار. مي مره في النهار شي حاجه عاديه. دابا تتبقى واش لي سيل عاديين ولا ليكيد. الا كانوا ليكيد اش من شكل، واش غير ليكيد جاريين ولا فيهم الدم ولا فيهم لاغلير بحال الخنونه. دونك هنا تقدر تكون دي مالادي كرونيك سكون ابل لي مالادي انفلاماتوار دو كولون. انا تنظن الا كان بهذه الشده
لان كون كان عندك لي سيل غير اون فوا بار جور في الوقت هذا تيجي كتمشي من بعد الفطور صافي كو كاين اون ايريتاسيون دو تيوب ديجيستيف من بعد غير تاكلي تتحرك الجهاز الهضمي وتترجع عندك لا دياري. من الافضل ما كاينش شي حاجه مستعجله زعما هذا من الافضل من بعد تشوف ميدسان غاسترو اللي غيقدر يدير غير تحليلات ولا يقدر يدير كاريمون اون كولوسكوبي افيك دي بيوبسي باش يشوف واش ما كاينش شي بروبليم ديال لو كولون سكون ابل لي مالادي انفلاماتوار ou parfois تكون لا diarrhée juste psychologique hein. C'est les gens qui sont stressés ils peuvent avoir une selle par jour et تكون diarrhéique mais il faut éliminer l'organicité ما هو عضوي وتشوف ان غاسترو ان شاء الله فاش واش هادشي تشوف ان ميدسان غاسترو اللي غيدير لك التحليلات ويطلب بروبابلومون يدير كولوسكوبي. في هذا النطاق كاين كيستيون chaque matin après avoir alors il y a presque 2 ans après juste mon accouchement par césarienne j'ai souffert d'un hélicobacter pylori dont j'ai subi plusieurs crises. Après, j'ai fait le tuyau digestif dans la fibroscopie et j'ai pris un traitement qui était efficace. Donc, comment éviter que ça recommence encore une fois, sachant que je ne fais aucun régime, mais je fais du sport. Alors, il y a une deuxième question. Bon, il a considéré une gastrite وكان لقينا الغاسترو بين سي درتي لا فيبروسكوبي هو هذا لو تيوب ديجستيف ولقينا ليليكوباكتير بيلوري وداك الدواء دفعك مزيان. مانون داكشي يقعد يعاود يرجع باغمي لي فاكتور باش تقدر تنقص هاد لي غاستريت اللي تيجيو بهاد ليليكوباكتير هما لي ريغل ديجيان هو لي ريغل ديجيان ابيتويل غسل اليدين قبل من الماكله البلاصه فين تاكل تكون نقيه لي زيستونسي اللي تجي يكونوا نقيين والماكله تكون نقيه وتشوف الماكله اللي توافقك. كاين بعض الناس اللي ما تتوافقوش الماكله في الزنقه على برا ولا واحد النوع ديال الماكله اللي تقدر تعطي دي غاستريت. داكشي علاش كانت عندك اون سونسيبيليتي دو ليستوما وفايت درتي اون غاستريت ايليكو وخديتي الدواء عليها تنظن من الافضل ترد بزاف ليجيان ديال l'alimentation générale وديال لي مان وسي فو ايفيتي داك الماكله على برا. هادي هادشي نقدر نقول لك. كاين لا دوزيام بارتي دو لا كيسيون ma mère est diabétique et moi je suis accro aux sucreries bonbons pâtisseries et fruits. Est-ce que le sujet de mon gros ventre graisse qui touche aussi le foie que dois-je faire? Bon la question انا فهمتها هنايا. السيده الوالده ديالها عندها ديابيت عزيز عليها ما هو بحالنا كاملين داكشي اللي حلو السكر ولي غاتو ولي فروي. الوغ اللي غنقدر نقول لك سي لو ديابيت سورتو الديابيت تيب 2 تيقدر يكون كاينه اون هيريديتي تيكون كثير عند الناس اللي الوالدين ديالهم ولا جدود ديالهم تيكون عندهم هذا الديابيت. هذا الديابيت on peut l'éviter بلي ريجيم. l'obésité c'est un facteur qui prédispose à ce diabète. الا كانوا عندنا في العائله الناس اللي عندهم لو ديابيت تيب 2 تنسميو تيب 2 اللي تيبان عند بنادم كبير سورتو الا كان عنده لا كوربولونس ديالو كثيره وسورتو هاد الغلوظيه في الكرش ترجع لا ريزيستانس للانسولين وترجع الانسان عنده السكر. انا تنقول لك منين عندك هاد ليغيديتي الوالده ديابيتيك من الافضل اللهم بنادم يدير غابيدمون ان ريجيم. هو صعيب لو ريجيم ولكن تبدا بشويه سافا ايفيتي دو باسي ا سو ديابيت. بزاف الناس اللي بالريجيم تيبقى السكر ديالهم مزيان ما تحتاجوش الدواء وما تحتاجوش الانسولين الله يحفظ. داكشي علاش لو ريجيم اي بريمورديال. لي غريس بون لي بونبون لي باتيسري ولي فروي فو ريدوير تاخذ غير داكشي اللي يقدر تاخذ وكل ما كان ناتوريل مزيان. لي سكروري بلاش مازال بنادم غياكل التمر وغياكل ان ديسير مره ولكن نقص au maximum tout ce qui est sucrerie. تتهضر على لا غريس كي توش لو فوا افيكتيفمون هاد فاش تكون لوبيزيتي اللي هي اللي غليظ ومن بعد تيرجع السكر هذيك الشحمه ما تكونش غير في الكرش تبقى حتى لو فوا تكون ابل لا ستيوتوز ايباتيك. الكبده ترجع مشحمه. هاد الكبده مشحمه هي في حد ذاتها ماشي شي حاجه صعيبه ولكن لا تجاد مع الديابيت وهاد الشحمه في الكبده كثرات تاثر حتى على الكبده. غادي نجاوب على واحد السؤال هنا اون ديريكت عاد نرجع للاسئله اللي مطروحه. الله يجازيك بخير دكتور. هذه من رانيا. واش ماشي مشكل اذا كان شرب الدواء ديال الغده الدرقيه في هذه الظرفيه اللي حنا فيها مع العلم عندي 23 سنه في هذا الظرف هذا تنطلب من الناس ما يبدلوش التريتمون ديالهم اللي عنده شي دواء يكملوا ما كاينش علاش
انا هضرنا على لي زونتي انفلاماتوار بنادم اللي ما مولفش ياخذهم ما عندوش علاش ياخذهم شي واحد اللي عنده ان تريتمون مزمن مريض مزمن وتياخذ شي دواء يعيط للطبيب ديالو كاع الاطباء لا الخصوصيين ولا العموميين تيجاوبوا سورتو لي ميدسان ديال البريفي في لي كابيني ديالهم راهم كاينين في لي كابيني ديالهم ولا كانوا نقصوا شويه من التوقيت باش ينقصوا من هذه العدوى راه كاملين تتعيط لهم يجاوبوك ولا كان الطبيب هو اللي مولف تيداويك راه غادي يجاوبك دونك اون جينيرال اللي مولف شي ياخذ شي دواء يعاود ياخذو ما عندوش علاش يحبسوا بالنسبه للدواء ديال الغده الدرقيه بون سيغمون غادي تكون اون هيبوتيرويدي وتاخذ ليفوتيروكس غادي تكمل الدواء ديالك بحال ديما وتا هذا المرض ما كاينش فيه شي ريغلاج غابيد تا الطبيب ديالك راه تيدير لي ريغلاج ديال الدواء على واحد المده كبيره تيبدا بون دوز يقدر يزيد اون دوزيام دوز ولا ينقص لا دوز تيلقى ويدير تحليلات ديال مثلا سيرمون كنت درتيها تي اس اش تي 3 تي 4 تيلقى لا دوز اللي غتوافق الحاله ديالك دونك تنطلب منك تكمل الدواء ديالك بحال ما كاين حتى حاجه غندوز اون اوتر كيسيون هنايا اللي طرحوا في الصباح Sophia, bonjour professeur, je suis médecin. Donc, elle dit, tout d'abord, je voudrais vous exprimer tout mon respect pour cette initiative. Vraiment, merci à vous. Moi aussi, je vous remercie pour l'intérêt que vous portez à un live comme ça, pour l'intérêt de notre population. Et je vous remercie en tant que médecin, parce que les médecins aujourd'hui sont au premier plan de cette pandémie. Les médecins, que ce soit les médecins du secteur privé, public ou militaire, ils sont tous, avec le personnel paramédical, au premier plan. Ils sont à côté des patients pour les traiter, les soulager et répondre à leurs questions. Donc moi aussi, je vous remercie pour ce que vous pouvez faire pour vos patients. Je voudrais avoir votre avis sur mon cas. Je suis asthmatique, donc un asthme, et enceinte. Et en ce moment, je suis en pleine crise d'asthme et j'hésite vraiment à prendre la corticothérapie vu les circonstances du Covid-19 et l'immunodépression déjà présente avec la grossesse. Je suis sous traitement de fond, mais avec le changement de climat, je fais souvent des crises d'asthme en cette période. Alors, il y a juste la grossesse en cours ou l'asthme. بالنسبة للasthme, il faut prendre le traitement comme d'habitude. Maintenant, les études, les DARO, les femmes enceintes, dans le cadre de cette épidémie, montrent qu'il n'y a pas beaucoup d'impact. Il n'y a pas beaucoup d'impact sur la grossesse et même pour les accouchements. Ça n'empêche que les gynécologues et les pneumologues ont des mises au point. Ils sont au courant de tout ce qui s'est passé dans le monde. في هذه الحالة هذه الأطباء والأطباء الأساتذة كل نهار تيشوفوا ما كتب في إطار هذا المرض. كاين دي زيتود كبار اللي بزاف ديال لي كا دو فام انسانت لا في les séries chinoises et européennes. Il n'y a pas de précautions particulières par rapport à la grossesse, si ce n'est que le confinement. Il faut éviter d'être infecté durant la grossesse. Maintenant, l'association avec l'asthme, généralement, c'est le traitement habituel. Mais ce que je vous propose, c'est de contacter votre gynéco. Je suis sûr qu'il va vous donner une réponse beaucoup plus précise concernant votre cas. Parce que c'est une grossesse en cours, c'est un asthme, et en général, dans l'asthme, quand on a des crises, rapidement, on va aux corticoïdes. Ça soulage rapidement, mais je préfère que vous appelez votre gynécologue habituel ou votre pneumologue. Les deux sont au courant de l'actualité concernant l'association grossesse, asthme, et ils vont vous donner une réponse beaucoup plus pertinente. Mais il faut éviter l'automédication rapide et la corticothérapie rapide. سؤال آخر شعيب تيهضر على لو غران بير ديالو centenaire. Il fait une infection urinaire traitée par des antibiotiques. Donc, infection ديال البولة تياخذ des antibiotiques. Il est suivi pour une tumeur de prostate, mais il urine normalement. Donc, كاين عنده مشكل ديال une tumeur de prostate ou عنده une infection urinaire.
Dernièrement, il y a l'apparition des œdèmes des membres inférieurs. Donc, je sais, est-ce que le problème est d'origine cardiaque ou rénale? Je suis infirmier, est-ce que je peux lui administrer la Zilix en attendant une consultation spécialisée? تنقول لك ما تعطيش la Zilix. Donc الجد ديالك راجل كبير عنده المشكل ديال لا بروستات مي تتقول عنده لانفيكسيون اورينير تتقول لي بان البوله ديالو مزيانه عنده انتفاخ في رجلين الانتفاخ في الرجلين يقدر يكون بزاف د الحوايج يقدر يكون القلب ولكن القلب اللي تيعطي انتفاخ د الرجلين تيعطي حوايج اخرين ما تيكونش غير انتفاخ د الرجلين بوحدو تكون نهجه وتيكون انتفاخ في الذات كلها تقريبا تيقدر يكون هاد لي زوديم دي مومبر انفيريور عندهم علاقه بهاد لا بروستات اللي عنده هاد لا تيمور دو بروستات لان قلتي لي في جوج جهات داكشي علاش نظن انا ما عنديش علاش تعطيه لا زيليكس الا كانت البوله ديالو مزيانه كمل لي زونتيبيوتيك اللي مولفتي ياخذ ومن بعد زعما ما كاينش شي حاجه مستعجله الا كان البول ديالو مزيان ما كاينش شي حاجه مستعجله يكمل لي زونتيبيوتيك ديالو ما خصكش تعطيه لا زيليكس لان سي با سور كو يكون لو بروبليم كاردياك كما قلت لك يقدر يكون هاد لا تيومور تتزير العروق اللي تيكونوا في الرجلين تيتنفخوا الرجلين بجوج تنظن بان من الافضل منين راجل كبير ما تنظن ما يقدرش يخرج من الدار ويمشي انت كممرض فوزيت انفيرميي ابلي ان كارديولوج بور بروند سون افي ولا تزاد عليه الحال ديك الساعه غادي تشوف مع الكارديولوج امتى تجيبو ابري ان رونديفو ما غاديش هكذاك ابري ان رونديفو اللي غيدير ليه الفحوصات اللي خصو يدير ليه ليكزامان كلينيك ايفونتويلمون ليكوغرافي ويقدر يعرف واش هذا النفخ من الرجلين ويعطي الدواء كاردياك ولا يشوف ماشي من حاجه اخرى نوطامون من هاد لا تيومور دو بروستات اللي عنده اللي تقدر لا قدر الله وكانت زاد الحال وكبرات تقدر تعطي واحد المضاعفات غتسمحوا لي لان الاسئله كثيره بزاف عندي هنايا اون ديريكت وعندي هنا غنحاول نلخص شويه وغنمشي على الاسئله اللي حطوا الاخوان المتابعين للصفحه في لا جورني. ريان السلام شكرا لكم بزاف على هاد لا باج انا عندي واحد لا كيستيون عندي 23 سنه عندي كواتر تناخذ ليفوتيروكس 50 ملغ مي دابا من نهار بدا هذا الفيروس كورونا وانا قطعت الدواء سمعت ما مزيانش ناخذوا الدواء في هاد لا بيريود لا كيستيون ديالي واش ماشي مشكل الا بديت ثاني تناخذ الدواء ياك ما عندوش شي اثار جانبيه في هاد لا بيريود حيت فريمون ما فهمتش شي حاجه هنا ولكن فهمت السؤال الله يرحم لكم الوالدين. رانيا ماشي هاد ريان ماشي هاد المرض هذا غيجعلنا نحبسوا كاع الدوايات ديالنا هذا واحد السؤال تحط قبيله على بالنسبه لليفوتيروكسين بزاف الناس اللي عندهم مشكل ديال الغده الدرقيه عندهم ان كواتر تياخذوا ليفوتيروكس راه ما عنده علاقه بهاد المرض اللي مولف ياخذوا بلا ميم دوز ما يبدلش لا دوز ديالو ولا حس براسو ماشي هو هذاك جينيرالمون ليفوتيروكس غيكون عطاه الطبيب ديالو ان اندوكرينولوج يقدر ايفونتويلمون يعيط ليه ويسقسيه واش يبدل واش يزيد لا دوز ولا ينقص لا دوز ولكن ماشي شي حاجه مستعجله هاد الدواء ديال الكواتر ماشي شي حاجه مستعجله ما خصكش تحبسو عاود خذو واخا قطعتيه خذو بلا ميم دوز اللي كنت تاخذو ب 50 ميكروغرام عاود 50 ميكروغرام اون فوا بار جور ومن بعد تتفوت ان شاء الله هاد الوباء وما يبقاش هذا الحجر الصحي ديك الساعه تعاود تشوف لوندوكرينو ديالك ويشوف يدير لك لي تيست بيولوجيك ويعرف واش خصك تبقى في هاد لا دوز تزيد ولا تنقص لا دوز اخرى. Soukaina, bonjour, je vous remercie énormément pour cette initiative. Ça fait 2 jours que je sens comme une pharyngite, donc التهاب ديال الحلق والحنجرة. Sauf que je commence à sentir que je perds aussi l'odorat et le goût. ما تتحش بالشمان نقص والذوق. Sachant que d'habitude j'ai un nez de chien police. تتشم مزيان. Bref, j'avais
lu sur plusieurs retours d'expérience de personnes atteintes de corona que c'est parmi les premiers symptômes je stresse et je ne sais plus quoi faire. غنحاول نجاوب بالفرنساويه بالعربيه. سكينه عندها اون فارنجيت، عندها بون الحلق ديالها الالتهاب الصوتي ماشي هو هذاك، الكحبه اللي تزاد مع هادشي وما مولفش تيجيها هو الذوق مشى، سي اون بيرت دو لودوغا اي دو غو، انوزمي تنقولها والشمان ما بقاش. هادو افيكتيفمون سي دي سين، عندك هذه يومين سي دي سين اللي تي اورينتيونا لهاد لانفيكسيون بهاد الكوفيد 19. الكوفيد 19 تيعطي هاد لا فارنجيت، وهاد لا فارنجيت بعد النوبه تتكون اسوسيي لهاد نقصان في الشمان وفي لودوغا وفي المذاق. دونك انا تنظن سكينه اولا خص يفو بروتيجي لي جون اوتور دو فو، خصك نتيا تكون داكشي ما هو وقائي تديرها ان ماسك باش ما تمرضيش الناس اللي معاك. الا عندك ان ماسك في الدار شيروجيكال ولا ان ماسك ميمي اون تيسو، تبعدي شويه لا ديستانسياسيون بارابور الناس اللي معاك في الدار. وخصك تمشي تشوفي تاخدي الحراره ديالك. الا كانت هاد لا فارنجيت وفيها لاطو بزاف وحسيتي بسخانه وحسيت براسك مرخيه بحال لا غريب قاصحه ولكن عندك الشمان اللي مشى ولودوغا ولو اللي مشاو، خصك تمشي لواحد وحده من المستشفيات اللي تيشوفوا تيديروا التشخيص ديال مرض كورونا، كيفون لو دياغنوستيك. انا ما عرفتش اش من مدينه نتيا، ولكن يمكن لك غير تعيطي بالهاتف لو نيميرو ايكونوميك اللي دارت وزاره الصحه، هما غيرشدوك اش من مركز تمشي. ولكن اللي تنطلب منك هو اون اتوندون تمشي لهذا المركز، هو الناس اللي معاك الا كانوا العائله ولا هذا تحاول تنقص من تبعد منهم شويه، دير ان ماسك، ما تحاولش تعطسي ولا تكحبي حداهم، وتشوفي في المدينه ديالك فين كاينه باش تمشي تشوفي المستشفى اللي تيدير التشخيص pour voir si c'est pas une infection. في ذاك المستشفى là vous allez être probablement qu'on va procéder à un prélèvement nasal، ومن بعد واحد الوقت 24 heures en général ولا اقل غيعطيوك لو دياغنوستيك واش كورونا ولا ماشي كورونا. غير اللي نقول لكم بان عدد كبير الناس غيديروا هاد الانفيكسيون بكورونا وما يكونش عندهم الاعراض كثار، غيكون عندهم الاعراض بحال ديال اون غريب نورمال. ومن هذا المنبر تنقول بان غنتعاملوا مع الا ما كانش بزاف ديال لي سين وبنادم ماشي عيان، il faut la considérer comme une grippe normale. Il faut surtout هاد لي ريغل ديجيان، غسيل اليد بالصابون كثير، الدار تكون نقيه او ماكسيموم. الا غنعطس وعارف راسي غنعطس يكون معايا المشوار ديال البابيي ونعطس فيه ومن بعد نلوحو، ولا ما كانش عندي نعطس في لو كود ديالي ونبعد من الناس، ولا عطس ديك البلاصه اللي عطس حداها نمسحها بالماء والصابون ولا بلو جافيل ديال لوين نمسحها. نحاول على الناس باش ما يجيهمش هاد العدوى، لان هاد العدوى غتكون وغتشد بزاف الناس. هي صعيبه على الناس اللي تكون المناعه ديالهم ضعيفه ولا عندهم امراض مزمنه بحال القلب بحال السكر بحال لا طونسيون ارتيريال بحال الصدر بحال الناس اللي طاباجيك عندهم اون برونكوبنوموباتي كرونيك. والهدف من هادشي اللي تنديرو كله باش نحميو هاد الناس، باش هاد الناس ما يتقاسوش. كما قلت لكم بزاف الناس غيقدر يجيوهم هاد كورونا وما يكونش بزاف ديال سيمبتوم، ولكن خصنا نقصوا من العدوى. داكشي عشان ما خصناش نخرجوا للخدمه ولا للطبيب ولا نمشي لافارماسي. نحاول او ماكسيموم ما عندي ما نخرج، والا كانوا عندي الاعراض ديال اون غريب نورمال ولا اون غريب اللي حسيت فيها بحال سكينه عندها دي سين بارتيكولير، الشمان ديالها مشى والمذاق مشى، بروبابلومون سي اون انفيكسيون بالكورونا. من الافضل تمشي المستشفى ديال المدينه ديالها اللي تيدير الفحوصات ديال هاد كورونا، وغادي يعطيو هاد الدواء. غادي بروبابلومون تكون غتدخل للمستشفى اللي هوسبيتاليزي ويعطيو هاد الدواء راه ديسپونيبل. سي ان بروغرام ديال لا سونتي بوبليك اللي تتعطى لجميع الامراض اللي تنشخصوا عندهم كورونا د لا ميم مانيير فين ما كان في المغرب. سؤال حياة سلام، ميرسي بوكو بور سيت انيشياتيف. جو سوي ازماتيك، دونك الناس اللي فيهم الضيق هذا الوقت ديال لي كريز دي فيت
surtout l'allergie au pollen. Ces derniers jours, avec l'utilisation de l'alcool, l'eau de Javel et plusieurs points, je respire difficilement. Je prends Symbicort, Ventoline, spray nasal. Aujourd'hui, j'ai commencé le corticoïde. J'ai pris 2 comprimés, mais toujours la même chose, difficulté à respirer. Vos avis, s'il vous plaît, merci beaucoup. Donc, Hayat, elle est asthmatique. هاد الايامات كلنا كثرنا من جافيل في الدار، من كاين اللي تيدير الخل وكاين اللي تيدير الكحول. اولا نقول لكم ما تخلطوش هادشي، داكشي ما تيتخلطش. الا كاين شي حاجه باش نقي فاش نغسلوا يدينا، لو صابون اي سوفيزون، نغسلوا يدينا بالصابون بزاف النوبات. فاش تنستعملوا التعقيم ديال الدار لو جافيل ما طمعناش علاش نخلطوها مع حاجه اخرى وتكون ديلوي، نمسحوا بها كاع لي سيرفاس، سورتو لي تواليت، لي لافابو، لا كويزين، لي بواني دي بورت، طوابل، اي حاجه نقدروا نمسحها بلو جافيل ديلوي، تجفاف في الارض، الجاج نديروا هذاك، ولكن ما نكثروش بلا قياس وما نخلطوش. ايفيكتيفمون بالنسبه للحياه يقدر تخلط ديال لي برودوي جافيل الكول، جافيل الخل، تعطي دي فابوريزاسيون، تعطي واحد المواد اللي تترجع تتشمها، هي تقدر تعطيك لاليرجي. دونك انا بالنسبه للحياه اش غنقول لك، خذ كوم دابيتود بحال لا فونتولين ديالكم سبراي ولا لو سامبيكور، il faut le prendre. Il faut faire attention pour l'eau de javel, pour le diluer. Il faudrait éviter le mélange. L'alcool, si vous n'êtes pas allergique à l'alcool, vous pouvez toujours l'utiliser, mais essentiellement pour les mains. Il a dit dire comme solution hydroalcoolique ou là pour les mains. Et les corticoïdes إلا خديتيهم راه متيأثروش في نهار واحد، إلا مولفة تاخديهم وتنفعوك بالنسبة لي كريز خذيهم بحال اللي مولفة تاخديهم، ولكن راه لي في ما يكونش ايميديا. انا تنقول لك خذ الدواء كوم دابيتود، خذ الفونتولين ديالك كوم دابيتود. خديتي الكومبريمي اليوم راه ما يأثرش اليوم، خصك واحد اليومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام. ولا حسيتي بالحاله اكثر من دابيتود ما فيه باس تعيطي للطبيب اللي كاتب لك الدواء ديالك، اما الجينيراليست اللي مولف تيتبعك ولا البلومولوج، وانا عندي اليقين بان غادي يجاوبك. ولا لقيتي التليفون ديالو مشغول عاودي عيطي، ولا لقيتي له التليفون ديالو عيطي في شي اوقات اللي ماشي هي هذيك عاودي عيطي، ولا خلي لي ميساج اللي عندك الديريكت ديالو غيعاود يجاوبك. لان الا عيطنا للكابيني في واحد الوقت يقدر ما يجاوبنا حد. دونك اما عيطي في الوقت plusieurs fois par jour، ولا عيطي ليه في البورتابل ديالو، ولا صيفط ان ميساج. اذا تزاد عليك الحال سي فو سونتي تري جيني، راه تو لي سيرفيس دي زورجونس في المغرب راهم خدامين. غير باغي فاش غادي نمشي عند الطبيب ندير شي حاجه وقائيه، الا عندي ان ماسك نديرو، سينو ندير يكون عندي دي موشوار اون بابيي باش نبقى في اتساع بارابور للناس، لا ديستونسياسيون سوسيال. مي لي كورتيكويد في نهار واحد راه ما غاديش يعطيوك لي في، فو اتوند 2 و 3 جور، وما فيها باس عيطي للطبيب اللي مولف تيعالجك. ناخذ سؤال اخر. غيسمحوا لي الاخوان اللي في الديريكت وعندي الاسئله كثيره وما قدرتش نجاوب عليهم، بقى لنا 4 ساعات غنكمل الاسئله ديال المشاركين اللي كانوا معنا، صيفطوا الاسئله ديالهم في الصباح. سلمى: Bonjour, je vous remercie infiniment pour cette initiative. Je vous demande, s'il vous plaît, à propos de mon père, il n'a pas dormi la nuit et il a des douleurs atroces au niveau du pied gauche. Merci beaucoup. Donc سلمى الوالد ديالها ما نعش في الليل، وسورتو عنده الحريق بزاف في رجليه اليسرى. غادي نفرقوا جوج الحوايج. هذا بروبابلومون الاب ديالك ما نعش حيت عنده الحريق، ماشي الا كان مولفتي نعش وما نعش واحد الليله وعنده الحريق، راه حيت عنده الحريق داكشي اللي ماش نعس. هذا الحريق الا كان بوحدو حاجه اللي خصك تشوف دابا، واش رجليه ما فيهاش شي حاجه اللي بانت جديده، واش ماشي بارده بارابور للرجل الاخرى، واش ماشي زرقاء بارابور للرجل الاخرى، واش ما تنفخاتش، واش ماشي حمراء. لان الحريق يكون بزاف ديال يجي من بزاف د الحوايج، ولكن ما هو مستعجل اللي نشوفوا هو يكون لا سيركولاسيون ديال الدم في رجليه مزيانه. وشنو هما لي سين اللي غيبينوا لنا بان راه الدم في رجليه ماشي هو هذاك؟ الا الرجل ديالو بردات، الا الرجل ديالو فيها الحريق بزاف وهذا الحريق ما حيدش، ولا الرجل ديالو زراقت واللون ديالها تبدل بالنسبه للرجل الاخرى، تتبان لك واحد الرجل حمراء شويه والرجل الاخرى بيضاء وزرقاء وبارده. ها الا كان هذه الحاله، هذا مشكل ديال لا سيركولاسيون سونغين. من الافضل
ديري لي بريكوسيون ابيتويل باش دير الوالد ديالك يشوف في شي مستعجلات الطبيب اللي يقدر يشوف. الا ما كانوش هاد لي سين هادو، الرجل اللون ديالها مزيان، ما كاينش شي حميرار، ما كاينش شي زرقاء اللون ديالها مزيان، تقدر تكون اي حاجه، تقدر تكون باغ اكزومبل لاغوت، تقدر تعطي دي دولور بروتال تيجيو الرجل، وديك الساعه ما تكونش حاجه مستعجله باش تداوي. اللي غنقول لك هو الوالد ديالك ما تعطيش ان اوتي انفلاماتوار على الحريق، لان كما فهمت قبيله في هاد لا بيريود لي زونتي انفلاماتوار خصنا نبعدوا منهم، لان تبين بان الناس اللي خدوا لي زونتي انفلاماتوار وجاتهم لانفيكسيون بهذا الكوفيد 19 تجيهم الحاله صعيبه على الناس الاخرين، تقدر تكون حتى حاله حرجه. الا كان الحريق مستحملوه هو وما كاينش اللون رجلو ما تبدلاتش وما برداتش، ما كاينش شي حاجه مستعجله، عيط للميدسان جينيراليست اللي قريب ليكم وخذ رونديفو وسير عنده باش يشوف. دونك كانت الرجل بارده، كانت زرقاء، كان الحريق بزاف وما بغاش يحبس، ديك الساعه خصك تمشي لواحد تمشي دغيا عند اما الطبيب ديال الحومه ولا المستعجلات. غير فاش تمشي للمستعجلات تبقى برا كاع المستعجلات في المغرب من الدخله غادي يفرقوا بين الناس اللي جايين وعندهم لي سين ديال الكورونا والناس اللي جايين للمستعجلات العاديه بحال ديما، لان جميع المستعجلات في المغرب لا في المستشفيات العموميه لا في لي كلينيك بريفي راهم خدامين وتيداويو بحال ديما. تنتكلفوا بالناس اللي عندهم هاد المرض كورونا، ولكن جميع المصحات جميع المستشفيات جميع الاطباء مازالين اليوم تيتكلفوا بالمستعجلات العاديه، لان مازالت تجي كل نهار للمستشفى ولا لا كلينيك ولا عند في العيادات الطبيه. دونك ما كاينش لي با دونتي انفلاماتوار. نشوف الرجل واش فيها واش ماشي بارده واش ماشي زرقاء، الا كانت بارده ولا زرقاء من الافضل نشوف الطبيب ولا نمشي للمستعجلات. سؤال من عند لميا. Bonjour professeur, mon père a une bronchopneumopathie chronique obstructive. الصدر مريض من بعد لو طابا. Il est confiné à la maison, ne sort pas, ne fume plus, il garde tout de même une toux récurrente productive. Pour le soulager, j'ai pensé lui donner un sirop antitussif, كتبت لي السميه هنا بلا ما نقولها, mais j'ai entendu dire que ce n'est pas très recommandé surtout chez les fumeurs. دونك لميا الاب ديالها مولف تيكمي تا اثر ليه الكارو على الصدر ديالو, دار سكون ابيل لا برونكوبنوموباتيك كرونيك اوبستركتيف. الانسان تيرجع عنده شويه ديال الضيق في التنفس, تيبدا يتنخم بزاف, الا ضرباتو غير شي غريب صغيره تيتمحن بزاف. هذا هو الحال ديال الاب ديال لمياء. لمياء الاب ديالها مع هذا لو كونفينمون حبس الكارو, هذه حاجه مزيانه. دونك الا اريتي دو فومي, ومع الحبس الكارو كثرات فيه تنخيمه, رجعت تنخيمه كثيره لا تو برودكتيف. بغات تعطيها سيرو تيحبس هاد التنخيمه. ما كاينش علاش تعطيها هاد السيرو اونتيتوسيف, باسكو هذه عادي. هذاك لي طاباجيك الناس اللي تيكمي فاش يحبسوا الكارو من بعد تكثر عندهم تنخيمه, لا تو دوفيان برودكتيف اي بلو فريكونت. اللي مهم هو يتنخم يخرج داكشي اللي في صدرو. ما كاينش علاش تعطيه شي دواء اللي يحبس ليه هاد الكحبه وهاد التنخيمه, وخص يشرب الماء بلا قياس. يشرب الماء باش يكون بيان يدغاطي, باش ديك التنخيمه تكون ساهله باش تطلع, ما تكونش لاصقه, ما تكونش قاصحه بزاف, تكون خفيفه وتطلع دغيا ويخرجها. دونك غير هو في هاد لي سيركونستونس هادو الاب ديالك راه فراجيل لان عنده الصدر ديالو عيان, خصو هو يحاول على راسو والناس اللي معاه يحاولوا عليه. هو فاش يبغي يتنخم في ان موشوار د البابيي ويكون عنده ان باني حداه اللي يلوح فيه, ومن بعد يغسل يدو ويغسل وجهه, والناس اللي حداه يكونوا بعاد عليه, يبعدوا شويه ما يقربوش ليه ويردوا البال. هذا الشيء اللي تنديروا ما هو وقائي في الدار باش هو ما يتانفكتاش, وهو الكحبه ديالو ما تاثرش على الناس, والتنخيمه ما تاثرش على الناس اللي دايرين به. دونك لي ريغل ديجيان ابيتويل, يكون عنده المشوار ديال البابيي ومن بعد يروحوا غابيدمون في ان بانيي ويتلاح مع الزبل. الا كان يكحب ويعطس يدير يديه باش ما يطرش داك الشيء اوتور دو لوي. ليجيان في الدار, وهو يغيس اون بيرسون فراجيل, كان اللي عنده الصدر ديالو فراجيل, خصنا ايفيتيو. الا كان شي واحد مريض ولا تيسعل ولا عنده العطسه بزاف يبعد منه باش ما يتقاش.
غناخذ واحد السؤال من المتتبعين ديريكت، ما بقاش لنا بزاف د الوقت، غناخذ واحد جوج ولا ثلاثه الاسئله. واحد السيد تيسقسي تياخذ دواء على لا طونسيون ارتيريال، واش يبقى ياخذ الدواء ديالو بحال ديما ولا يبدل فيه؟ نعاود نقول لكم بالنسبه للامراض المزمنه اللي مولف تياخذ شي دواء ديالو موافقه يبقى ياخذه، ما يزيد فيه ما ينقص فيه. حتى الا بغى يزيد، حتى الا كان مولف تي ادابتيه لراسو، كاين تنعرفوا بان الناس اللي تيداويو على السكر بالانسولين تيعرفوا ادابتيو لي دوز ديالهم من راسهم على حساب العبار اللي تيديروا، على حساب الريجيم ديالهم. ولا الناس ديال لا طونسيون ارتيريال اللي تياخذوا اكثر من جوج دوايات بعد النوبات منهم من راسهم تينقصوا شي دواء، تنقول لكم حتى واحد ما يبدل الدواء ديالو. اللي عنده الدواء ديالو مولف تياخذ، كتبوا ليه الطبيب ديالو مولف تياخذوا موافقه، ما يبدلوش. الا هو حس بشي حاجه تغيرات في الحاله ديالو بالنسبه للمرض ديالو، بحال هنا ليبرتونسيون ارتيريال تزاد، ما فيها باس يعيط للطبيب اللي مولف تيمشي عنده. غادي الطبيب راه غادي يجاوبه، الا ما جاوبوش يخلي ليه ميساج، الا عنده البورطابل ديالو راه غيعاود يجاوبه، ولا يعيط ليه في الاوقات ديال اللي العياده ديالو محلوله باش يمشي عنده، ولكن يعلموا قبل ما يمشي، لان خص تعرفوا بان كاع العيادات دابا حتى هما تياخذوا لي ميم كونديسيون ديال ليجيان بحال اي حاجه. ستادير العيادات ما يمكنش يدخلوا بزاف د المرضى يكونوا في لاصال داتونت مجموعين، لان الا كان غير واحد المريض يمرض كاملين، الطبيب ما يقدرش يشوف المرضى مجموعين، تيشوف واحد بواحد، تيخرج واحد عاد تيعاود يدخل واحد. داكشي من الافضل نعيطوا، لكن نمشيو عند الطبيب ديالنا باش نبدلوا الدواء اللي مولفين تناخذوا، من الافضل نعيطوا وناخذوا واحد الرونديفو ونمشيو نشوفوا الطبيب ديالنا. ولكن انا نعاود نقول لكم اونكور اون فوا، ما كاينش علاش نبدلوا الدوايات. اللي عنده شي دواء موافقه وما تبدلش الحاله ديالو يكملوا حتى تفوت هاد الحجر الصحي، وديك الساعه كل واحد يمشي يشوف الطبيب ديالو. الوغ سؤال اون ديريكت، اذا كنتي كتعاني من السل وكتاخذ دواء السل، كملي دواك وما تقطعيش اللي هو مضادات حيويه. انا ما فهمتش هذا السؤال، يمكن شي حد تيكومونطي على شي كيستيون. الا شي واحد مولف تياخذ دواء السل في هذه لا بيريود هذه، عنده دواء مرض السل لا توبركلوز، وبدا الدواء ديالو يكملوا كما هو وما يبدل فيه حتى حاجه. هو كاين ان بروتوكول غيكون عنده سيغمون دي رونديفو اللي تعطاوه مع الطبيب ديالو. راه المستشفيات ولا لي ديسبونسير ولا لي سونتر دو سونتي راهم محلولين، ما مسدودينش، غير خفاش نمشيو ليهم ناخذوا توت لي كونديسيون بريكونسيون. ما ندخلش غادي نجي، ما غاديش ندخل القاعه ديال الانتظار ونجلس مع الناس بزاف. غادي كاين في جميع هاد لي ستركتور سانيتير كاين واحد النظام اللي دار دابا باش نحاولوا نقصوا من انتشار العدوى للمرضى، للناس المرضى اخرين ولا الناس اللي بصحيحتهم ولكن ما عندهمش، ولكن تلاقاو مع الناس اللي مرض. دونك اللي مولف بحال هنا بالنسبه للتريتمون تيبركولو، السل اللي مولف تياخذو يكملوا كما هو. فاش يوصل الوقت فاش خصو ينقص ولا يبدل، راه يكون عنده ان رونديفو، يمشي للسونتر اللي متبعو، راه غيلقى الناس اللي تيتساينوا تماك ويعطيوه الدواء ديالو ولا يبدلوا ليه الدواء ديالو ولا يحبسوا ليه الدواء ديالو، ولكن ما يدير بنادم حتى حاجه من راسو. Imen, cher professeur, j'ai fait une 3e épisode d'adénopathie sous-mandibulaire depuis janvier. La dernière fois, c'est arrivé après une pharyngite et ça a duré 15 jours. Depuis une semaine maintenant, les adénopathies sont revenues sans élément déclenchant ni infection, avec sensation de pesanteur au niveau du carrefour nasopharyngé et trompe de stage obstruée. Est-ce que c'est grave? Je vous remercie. Bon, Imen, 3e épisode. تيجي الاول 6 تحت الوجه، في البلاصه الثانيه ديال الوجه كاين اول 6، وتدير دي فارانجيت لي زانفيكسيون ديال الحنجره. هادشي تيجي جاك بزاف د النوبات، ماشي اول مره جا، وكان اول مره جا نقولوا فارانجيت نخافوا من شي حاجه، تجيك بزاف د النوبات وتجيك دي زادينوباتي. هذه سي اون انفيكسيون كرونيك، هذه سي اون فارانجيت كرونيك، تقدر تكون اسوسيي لدي انفيكسيون لوكو ريجيونال كرونيك، بحال لي سينوزيت. كاين اللي تيجي لانفيكسيون سينوزيان، تجي اون فارانجيت تيحس بلوبستركسيون ديال النيف ديالو، وتقدر يجيو لي زادينوباتي.
اللي تنصحك الحاله ديالك واخا ماشي مستعجله، واخا هادشي جاك بزاف نوز، خص لابد ما تشوف ان ميدسان اوغيل اللي غيدير لك نازوفيبروسكوبي ويشوف علاش تديري هاد لي فارنجيت ا ريبيتيسيون، وهاد لي فارنجيت اللي وصلت حتى لدرجه يعطيوك دي ادينوباتي. دونك ما كاينش شي حاجه مستعجله، ولكن تنظن تاخدي رونديفو مع ان ميدسان اوغيل وتمشي تشوفيه من بعد باش تشوف علاش كاين لا ريسيديف، علاش هادشي تيجي بزاف د النوبات، تيجي بزاف تتعاود عندك بزاف د النوبات، لان ماشي نورمال يجيوك 3 فارنجيت متابعين ويجيو بلي زادينوباتي. غنرجع واحد السؤال خليته طويل شويه ديال اللي وصل مع الاسئله ديال الصباح، غادي نجاوب عليه. السؤال ديال لبنى، حتى جوج ديال التساؤلات في لا كيستيون. Loubna, bonjour, je souffre depuis longtemps, plusieurs années, d'un problème, c'est le fait d'avoir du crachat de façon régulière tous les matins. Je sens quotidiennement au réveil que j'ai une boule à la gorge, que je dois absolument jeter un crachat et parfois même risquer de vomir sans tout ni fièvre, ni rien du tout. Est-ce normal, professeur? Merci d'avance. Il y a une deuxième partie de la question. Donc, Loubna, عندها كل صباح فاش تنوض عندها حلقة عامرة خصها تكحب وتنخم، تخرج شي تنخيمة وتتكحب. اسكو سي نورمال؟ سي با نورمال. هادشي يقدر يجي الا كانت عندنا فارنجيت يبقى فينا سيمانة ولا 10 ايام ماكسيموم ويمشي. الا كان هادشي ديما فاش تفيق في الصباح خصك تكحب وتنخم وتخرج تنخيمة، صافي كاين مشكل. بزاف المسائل تقدر يعطيو هادشي بعد النوبات، امراض ديال الصدر المزمنه بحال سكون ابل لي ديلاتاسيون دو برونش تقدروا يعطيو في الصباح هاد التخيمه. كاين امراض ديال التوب ديجيستيف بحال لو غوفلو، فاش يكون لاسيت تيطلع من المعده، لوزوفاج لو غوفلي غاستروزوفاجيان يقدر بارفو يعطي دي فارنجيت، مي ما تكونش فيهم تنخيفه كتيبه بزاف، تيكون الحلق باح شويه محروق شويه ولكن ما تيكونش باح بزاف. دونك لو بنات تنقول لك بان الا كان هادشي كرونيك خصك لابد ما تشوفي ان بنومولوج، ماشي مستعجل باسكو سي ان بروبليم كرونيك، باش يدير لا بار دي شوز. واش هادشي سي ان غوفلو اللي تعطيك لا فارنجيت وتعطيك لا طو في الصباح، ولا عندك ان بروبليم ديال لي برونش ولا البومون سورتو ديال لي برونش، اون ديلاتاسيون دو برونش ولا مرض اخر ديال لي برونش اللي تتراكم فيه داك لي سيكريسيون هذاك التنخيمه، وفي الصباح تطلعيها تتكحبيها وتطلعيها، ولا كانت كثيره يقدر بنادم يرد كاريمون مع ديك التنخيمه. دونك سي دي كراشا في الصباح تيحبسوا لك لا غورج ديالك، يفوت هادشي ان شاء الله وشوف ان ميدسان واغير. غنشوف لا دوزيام بارتي de la question. Une autre question, professeur. J'ai aussi souvent une douleur cervicale postérieure, donc حرق في العنق من اللور gauche occasionnée, mais devient de plus en plus permanent à type de contracture douloureuse, très gênante sur le plan fonctionnel, au point que je ne trouve jamais de bonne position pour la soulager. Et ce fait, je reste tout le temps gêné. Elle s'accentue à la fatigue, stress, période des règles. J'ai essayé du magnésium, des myorelaxants, mais sans vraie amélioration. Que faire dans ce cas? الحرق ديال العنق كثير من الاسباب ديالو هي لا بوستور، لا بوزيسيون، سورتو الخدمه. الا كنا تنخدموا متنيين، الا كنا نخدموا تنجلسوا عوجين، الى بزاف المسائل اللي عندهم علاقه بلا بوستور، كيفاش نجلس في الكرسي. هادشي كامل مهم بالنسبه للعنق، ماشي غير هكذا. ميم لو ستريس يقدر يعطي الحرق في العنق. بعد النوبات هاد الحرق ترجع جينون، كاين بنادم تيرجع تيجي بحال تورتيكولي كاريمون عنقو تتلوى ليه، ما يقدر يدور لا على اليمين لا على اليسار، وترجع سا روتونتي سور لا في الحياه ديالنا، ترجع لنا هانديكاب، ما تنبقاوش مرتاحين. انا سو كو جو كونساي لوبنا دابور يفو فوار سور لو بلان هيجين كيفاش تجلسي، كيفاش تخدمي، واش تخدمي في بيرو ولا لا، يكون عندك الكرسي مقاد، لا بوزيسيون الا كنت تخدمي على البيسي يكون ليكرون لا ديستونس بينك والبيسي مقاده، تحاولي ديري ان افور كونسيون كيفاش ظهري يبقى مقاد باش عنقي يبقى مقاد. ثاني حاجه بالنسبه الادويه تتعاون، ولكن الحاجه اللي مهمه بالنسبه للعنق الا كان هذا الحريق تيجي من لا بوستور هو لا ريدوكاسيون اي لو ديفلوبمون دي موسكل ديال العنق. لو ديفلوبمون بلو سبور بلا ريدوكاسيون تديفلوبي، ولكن دي زيكزارسيس اللي تيقدروا يساعدونا باش نديفلوبيو لي موسكل ديال العنق باش ينقص هذاك الحريق، ما يبقاش الحريق بزاف ديال التورتيكولي. الدواء تينفع مره الا كانت بحال الميوغولاكسون، الا كانت اون كريز وبنادم تيحس بعنقو تزير عليه بحال بغى يعواج، ديك الساعه خص الدواء. تنعاود نقول لك فاش تشوف الطبيب ديالك يقلبك بعدا
ومن بعد خص دي ريغل ديجيان، كيفاش تجلسي، كيفاش تجلسي في الخدمه، كيفاش تخدمي، الثقل اللي تتهزي لا تتهزي شي ثقل، الا كنتي تكتبي كيفاش هي البوزيسيون باش تكتبي على حسب الخدمه ديالك. وثاني حاجه ديري لا ريدوكاسيون وتشوفي كيفاش ديفلوبي دو فاسون سيمتريك لي موسكل ديال العنق، سكون ابي لي بارافيرتيبرو اي لي موسكل سيرفيكو، باش يكون عندك هاد لي موسكل هما الساس ديال العنق، يخليو العنق ديالك المقاد وما يكونش لي كونترينت على لو غاشيس، على لي فيرتيبر اللي هما تيعطيو جينيرالمون هاد الحريق ديال الحرق ديال العنق. غناخد قربنا النهايه ديال الديريكت. مره اخرى تنشكر الناس اللي تبعونا، الناس اللي بارطاجاو هاد لاباج، تنشكر الناس اللي جلسوا في ديورهم وما خرجوش الا اللي كانت عندهم شي حاجه مهمه. تنشكر الناس اللي عنده شي حاجه صغيره في صحته عيط للطبيب ديالو وخد استشاره طبيه وجلس في دارو. تنشكر الناس اللي خدامين في هاد الحج، ونهضر على الناس ديال النظافه، الناس ديال الامن، نهضر على الممرضين، الاداريين، الناس اللي الفلاحه اللي مازالين خدامين باش لي مارشي يكونوا فيهم الخضره ويكون فيهم داكشي اللي غناكلو ولا ديسير، الناس اللي خدامين في لي ماغازان باش نلقاو داكشي اللي مهم للخدمه ديالنا. نشكر الاطباء اللي هما اليوم في الواجهه مع المرضى واللي خدامين معاهم بحال ديما، لا كانوا من القطاع الخاص ولا العام ولا العسكري، خدامين مع المرضى ديالهم ديال ديما وخدامين مع هاد المرضى بحال ديما. تنطلب منكم اوتور دو فو لونطوراج ديالكم، هاد الحجر الصحي راه هو اللي غيفكنا، راه هو اللي يفكنا. الحمد لله المغرب مازال اليوم الحاله كيف ما كان الحال صغيره، ما عندناش العدد كثار، ما عندناش العدد ديال الحالات الحرجه كثيره، نبقاو باش ان شاء الله هاد النازلات تكون قليله والعدد المرضى يكونوا قلال، والعدد المرضى اللي يكونوا في حاله حرجه يلقاو البلايص ديالهم في المستشفيات وفي الانعاش. بهذا الحجر الصحي غنتغلبوا على هذا المرض ديال الكورونا. وشكرا للناس اللي واقفين على هذه الصفحه، ونتمنى الصحه والسلامه لكاع الناس اللي اليوم راهم في الحجر الصحي.